السلام عليكم متابعينا الكرام. اسعار الاورو واش صرا لها اليوم، خاصة مقارنة باسعار الاورو في اوروبا. دوك نعطيكم جميع الاسعار، même الدولار، الجنيه الاسترليني، الليرة التركية، الريال السعودي والدينار التونسي، كامل عند البيع وعند الشراء. قبل برك ما نبداو، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ديروا لنا الاعجاب والاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. نبداو بالجنيه الاسترليني ونختموا باسعار الاورو كما عودناكم. راعوا بعض الاختلافات توصل حتى ل 20,000 اليوم. اولا متابعينا، 100 جنيه استرليني راهم يشروا فيها اليوم في السكوار في العموم 3 ملايين و90 الف، والبيع 3 ملايين و130 الف، ممكن تلقى زيد ولا نقص ب 10,000. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار دولار، 100 دولار راهم يشروا فيها اليوم في السكوار في العموم مليون و350 حتى المليون و365 الف، والبيع راه في العموم مليون و390 الف، لهذا انت دايما اسال مليح. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار دينار تونسي، دينار تونسي راهم يشروا فيه اليوم في السكوار في العموم 800 الف، والبيع 815 الف، ممكن تلقى زيد او نقص عفوا ب 10,000. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الليرة التركية، الليرة التركية، 100 ليرة تركيه راهم يشروا فيها اليوم في السكوار في العموم 50,000، بصح باش يبيعوها لك يبيعوها لك 55 حتى ل 60,000. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الريال السعودي، 100 ريال سعودي راهم يشروا فيها اليوم في السكوار في العموم 600 ألف، والبيع 610 ألف، ممكن تلقى زيد ب 10,000 خاصة كي تكون الكمية كبيرة. كذلك متابعينا، بخصوص أسعار دولار الكندي، 100 دولار كندي راهم يشروا فيها اليوم في السكوار في العموم مليون و680، والبيع مليون و700 ألف، ممكن تلقى نقص ب 10,000. كذلك متابعينا، بخصوص أسعار الأورو، 100 أورو راهم نذكر لكم أولا اللي راكم في الغربة ومن بعد هنا في الجزائر. 100 أورو أولا اللي راكم في الغربة وخاصة في أوروبا راهم يشروا فيها في العموم 2,800,000، والبيع 2,820,000، وممكن تلقى زيد ب 10,000. أما هنا في الجزائر، 100 أورو راهم يشروا فيها اليوم في السكوار في العموم في معظم الولايات 2,770,000 حتى 2,780,000، والبيع 2,790,000 حتى 2,800,000.